الساحر التائب داود محمد الفرحان. جبت لكم هذه القصة لتوبة ساحر ورث السحر أبا عن جد، ظهر في قناة المجد وهو يروي قصته أمام الشيخ سامي بن خالد الحمود اللي هو عضو في التوعية الدينية بالأمن العام للمملكة العربية السعودية، ومقدم برنامج الجانب المظلم اللي جبت منه هذه القصة اللي أرويها لكم الآن، ورابط الحلقة في الوصف تحت. روى الساحر التائب قصته من بدايته في السحر وحتى توبته وموت زوجته وأبنائه الاثنين أمامه وهو ما قادر يعمل أي شيء، كيف كانت علاقته بالجن، وما هي قصة لقائه بالدابة اللي تتكلم، ومن هو ملك النماردة ولماذا سافر للقائه، ما هي الطرق الكفرية التي كانت شرطا لدخوله لعالم السحر. كل هذه الأسئلة راح نجاوب عليها وأكثر في القصة، تابع للآخر. في البداية خلونا نتعرف على طفولة الساحر التائب داود. كانت طفولة الساحر التائب طفولة صعبة، كان يصاب بالمس من الشياطين من صغره، وأبو داود ما استعان بالله لتخليص داود من المس ومن الشياطين، حتى أن نذر داود للشياطين اللي تتعامل وتتعاون مع أبو داود، وكان ياخذ داود لكل مكان يروح له أو يتعامل فيه بالسحر. كان ياخذه لضريح في منطقة يفرس في محافظة تعز في اليمن. هذا الضريح يقال أنه لشيخ الجن، ولكن هذه كلها خزعبلات من عقول الأوليين. كان أبو داود يذبح للقبر ويصوم ويقرأ قرآن للقبر ويصلي بغير القبلة ويتجه للقبر. استغفر الله العظيم، كفر واضح وصريح، واستمر على هذا الحال لحد ما توفى أبو داود، وكان داود عمره 12 سنة. كان أبو داود ساحر متمرس وعنده مجموعة كبيرة من الشياطين والخدم له، وكان سحر أبو داود متوارث، جد داود ورث السحر من أجداده وتوارثوه حتى وصل الدور على أب داود، وبعد ما مات أبو داود جد دور على داود. هنا داود صار له غسيل دماغ لمدة 12 سنة من أبوه، تربى على السحر والشعوذة، ومن غير أنه كان يصاب بحالات من المس والصرع بسبب الشياطين اللي يتعامل معها أبوه، ومن غير أنه كان جاهل بأمور الدين بسبب نشأته الغير سوية. لما توفى أبو داود ورث داود هذا الشر بسبب تعلق الشياطين به وحبهم له من صغره. خلونا نجاوب على السؤال الأول، كيف كانت علاقة داود بالجن في هذه الفترة اللي هي البداية؟ في هذه الفترة كان داود غير ملم بالسحر وطريقة تحضير الجن وهذه الأمور، ولكن كانوا الجن يتشكلوا له على هيئة البشر ويقابلوه، وبعدها يعرف أن اللي قابلهم شياطين أو جن، ولكن كان يوصف هذه المقابلات بالخداع. واتطوروا بعدها لأنه تعود عليهم وصار ما يخاف من حضورهم، فصار يقابلهم في المغارات والكهوف البعيدة عن القرية وعن الناس، وكان يوعدوه بالشهرة وبالقوة وبالمال. واحدة من القصص الغريبة اللي حصلت له في بدايته مع عالم الجن هي قصة الدابة اللي حصلها وهو راجع من إحدى القرى، والدابة كانت حمارة عزكم الله، وكانت المسافة بعيدة عن البيت، فشاف الحمارة عزكم الله وكان مزين وعليه فرشة يقدر يجلس عليها على ظهره، فقال داود إنه بيعمل مكيدة لصاحب الدابة وإنه بياخذها وبيترك صاحبها يرجع مشي لمنزله. فركب الدابة ومشى مسافة طويلة لحد ما وصل لمكان مرتفع. هذا المكان ما تقدر تصعد عليه الدواب أو الحميرة عزكم الله. كان داود مصر إنه يصعد هذا المكان بالحمار، ولكن الحمار ما رضى إنه يصعد، فضرب الحمار الضربة الأولى فاهتز وما تحرك من مكانه، وضرب الضربة الثانية. التفت عليه الحمار وقال له: تحسبني دابة تضربني؟ تكلم واختفى في الأرض. هنا انحرف عقل داود ورجع للبيت وهو فاقد عقله، أصاب الجنون، فأجبروا أهل داود إنهم يربطوه بالسلاسل ويأخذوه لأحد المشعوذين اللي في القرية علشان يعالج داود. فاللي صار أن لما مسك المشعوذ راس داود، ضرب داود المشعوذ براسه يعني نطحه، فقال المشعوذ إن هذه كرامة من الله وإن اللي في داود هم خدام أبوه. ورجعوا أهل داود وهم مقيدين داود بالسلاسل للبيت ودخلوه غرفة مظلمة، وكانوا الشياطين يجيبوا لداود أكل
ما بتتوقعوا يا جماعة الخير، كانوا يجيبوا له لحم جيف وكلاب وقطط وكان ياكله ني، يعني غير مطبوخ. وجلس فترة في الغرفة، وبعدها فكت الشياطين داود، وخرج داود من البيت في الليل وتوجه للضريح اللي كان يروح لأبوه في منطقة يفرس في محافظة تعز. وصل داود الفجر للمحافظة، مع أن المسافة بالسيارة مدة يوم كامل بسبب الطريق والتضاريس حملته الشياطين بسرعة خيالية وبدون شعور. نام داود 3 أيام في مسجد من المساجد، وبعدها جاه رجل في المسجد وأعطى داود بعض المال وقال له روح للضريح الفلاني وبعدها بتستلم الكرامة وبتستلم أعمال أبوك. المهم راح داود في اليوم الرابع للضريح، وصار يعمل كل اللي كان يعمله أبوه من صلاة على القبر وصوم وقراءة قرآن للقبر، كلها شرك في شرك، ولمدة 15 يوم. تستغربوا من الرجل اللي قابله في المسجد وكيف عرف داود وأنه متوجه للضريح. هذا كله بسبب الشياطين وعملهم، وأن الشخص اللي قابله في المسجد هو والعلم عند الله ساحر، وأخبروه الشياطين بحضور هذا الشاب وأن فلان ابن الساحر فلان. المهم بعد ما جلس داود 15 يوم في الضريح، أجاز له أو سمح له أحد كبار السحرة باستعمال السحر والعياذ بالله. رجع داود للبيت، لكن في الطريق أخبروه الشياطين أن أبوه كان يمتلك مسبحة وخاتم وكتاب. المسبحة والخاتم كانت للشياطين، والكتاب هو كتاب لتعليم السحر وطريقته. لما رجع داود توجه لأمه فقالت له وين كنت؟ فقال لها إنه كان في الضريح اللي يزوره أبوه، مع أنها كانت عارفة أن هذا كله بسبب الشياطين والجن اللي كانت عند أبوه. فكانت أم داود خايفة أن داود يسلك طريق أبوه في تعلم السحر ويكون ساحر، فما كانت راضية أنه يتعلم السحر وما راضية تعطيه أغراض أبوه. فقال لها أنا أعرف مكان الأغراض، لأن مثل ما خبرتكم الشياطين أخبرته بالمكان وهو راجع من الضريح. كان داود ما عارف وش هي عواقب اعتناقه للسحر، فبدأ يقرأ الكتاب بعد ما أخرجه، فظهرت له حيوانات وطيور تطير أمامه، وواصل القراءة حتى ظهر له شيخ قبيلة الجن اللي يتعامل مع أبوه. فقال له هل تريد أن تكون عظيم؟ فقال له داود نعم. رد عليه شيخ قبيلة الجن وشرط عليه شرط إنه يبتعد عن أنظار الناس ويختلي بنفسه. فجرى داود لمغارة قريبة من المنطقة وأكمل قراءة الكتاب هناك. فرجع وظهر له شيخ قبيلة الجن وأعاد له هل تريد أن تكون عظيم؟ وهنا بدت الشروط الحقيقية للانغماس في الضلال. طلب منه هذا الشيطان أنه يحتذي القرآن وينجسه ويحرفه، وأنه ما يصلي ولا يقرأ القرآن إلا آيات محددة ويحددها الجن طبعا. وطلب منه أنه يفعل كل ما هو حرام ويترك كل ما هو حلال. كل المعاصي التي في بالك يا عزيزي المتابع لازم يعملها بالحرف. وحاب أوضح لكم أن كل ما ابتعد الساحر عن طريق الحق وارتكب معاصي أقوى، كل ما اقتربت من الشياطين ونفذت له طلباته. اختلى داود بنفسه وتعلم السحر خلال 40 يوم من الخلوة، يعني اختلى في كهف بعيد عن أنظار الناس لمدة 40 يوم، وارتكب في هذه الأيام جميع أنواع المعاصي، وتعلم خلال هذه الأيام السحر. وبعد ما طلع راح للمملكة العربية السعودية وصار يعمل الأسحار واشتهر هناك بالسحر، ورجع لليمن وهو يريد يترقى في السحر ويصير أقوى. روى داود أن قابل جن من منطقة برهوت في حضرموت، وبالأخص هذا ملك من ملوك الجن اللي قابله يسمى بملك النماردة، وهو اللي رقى داود وجعله من أقوى السحرة، لأنه يعتبر ملك من ملوك الجن وعنده سلطة، عنده الكثير من الجن يخدموه. وظل داود يعثى في الأرض الفساد لحد ما جاء يوم كان داود في بيت أحد أصحابه وكان تعبان ويريد ينام، فخلص كل الأسحار قبل الوقت المعتاد يوميا وجاء الليل ونام. هنا بدأت قصة توبة داود. جاء داود حلم في المنام، كان يحلم نفسه أنه مات ويشعر بكل الناس من جنبه ولكنه ميت. حلم بأن الناس شلوه بالنعش وأخذوه للمقبرة ودفنوه وهو يريد يصرخ أو يتكلم لكنه ما قادر
بعد دخوله للقبر شاف منكر ونكير وهم يسألوه: من ربك؟ وما هو دينك؟ من هو الرجل الذي بعث فيكم؟ وهو ما قادر يجاوب على الأسئلة، تلخبط وتلعثم. فجابوا له الملكان منكر ونكير قدر عظيم، يعني قدر ضخم جدا، وداخله يغلي شيء أسود مثل الإسفلت أو القطران، وأمامه فرشة من نار. قالوا له: توضأ من القدر وصلي على الفرشة. فقال داود إن هذا القطران أو الإسفلت لو أدخل يدي فيه حتى العظام بتذوب من شدة الحرارة. جاء يركض صاحب البيت اللي هو صاحبه، فقال له: هل نعمل فحم أو نبخر المكان؟ قال له داود: لا، ما في داعي لهذه الأمور. ورجع داود ينام. لما نام حلم داود أبوه وهو في نفس المكان اللي حلم المرة الأولى، وكان أبوه يصرخ وينادي: يا داود اهرب ولا تقترب، ويكرر: يا داود اهرب ولا تقترب. رد داود على أبوه وقال له: وين أهرب وليش؟ قال له أبوه: اهرب، باقي عندك وقت تصلي، باقي عندك وقت تقرأ قرآن، باقي عندك وقت تعبد الله، ابعد واترك الباطل واتبع الحق. رد عليه داود وهو في الحلم: أي باطل وأي حق؟ أنا ما أعرف لا باطل ولا حق، أنا باطل في باطل من نشأتي للحين. قال لأبوه: ما أنت فيه هو الباطل، ما أنت فيه هو الباطل، والحق هو الله. ما يغني عنك الضريح شيء، وما تغني عنك الشياطين شيء، ولن يغني عنك السحر شيء، ما راح ينفعني شيء ولا يغنيني أي حاجة إلا الله سبحانه وتعالى. فصحى داود من النوم وهو مفزوع من الرؤية اللي شافها وكيف أبوه يعذب. فأراد داود أن يعبد الله في ذيك اللحظة، وقرر أن يتوب من السحر. بدأ الصراع بين داود والشياطين. كان داود خايف من الشياطين ومن أذيتهم له بسبب توبته، وكان يفكر: كيف راح يضروني؟ حاول يقوم من الفراش علشان يصلي ركعتين لله، فما قدر أنه يقوم، وحس نفسه كتلة من اللحم ما فيها عظام. ولكن ظل يدعي الله أنه يعينه على طاعته وأنه يجتنب الشر. فزحف للحمام عزكم الله وتوضأ. رجع بعد الوضوء وهو يمشي ببطء لحد ما وصل للسجادة يريد يصلي. أول ما كبر يروي أن ظهرت له من الجنيات والجن والفتن أمام عينه، يريدوا يفتنوه أنه يرجع ويرد على ضلاله. ولكن بدأ داود يقرأ الفاتحة، وبدأ يتلخبط في القراءة، ينسي شيء ويتذكر شيء لحد ما قرأها صح. وبعدها ظل يتذكر يريد يقرأ سورة بعد الفاتحة، ولكن ما تذكر غير سورة الأخلاص. فظل يرددها حتى انزاحوا الشياطين عن السجادة شوي، وسجد لله، وكانت أول سجدة خالصة لله. وأكمل صلاته بنفس المعاناة. كان يريد يغمض عينه من الفتن اللي تظهر أمامه، لكن ما يقدر. وعانى داود في ذيك الأيام من الشياطين، لكن ثبته الله على الدين رغم أذية الشياطين له، إلا أنه كان مرتاح وهو تائب أكثر من حياته السابقة وهو ساحر. وهذا يفسر قوله تعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. صدق الله العظيم. ففي يوم من الأيام جاه شيخ قبيلة الجن اللي يتعامل مع أبوه وهدده، يريد يرجع وأنه خانهم وأنه لو ما رجع راح يقتل أبنائه. فرفض داود أنه يرجع على اللي كان عليه من ضلال. فما مر على رفض داود ساعات، وكان داود جالس جنب أولاده وزوجته، وفجأة انتفخ ابنه الأكبر أمامه وطلع من جسمه الدم ومات. تألم داود من اللي قاعد يحصل له، واعتصم وربط على قلبه وصبر. ولكن ما مرت نصف ساعة إلا ومات ابنه الثاني أمامه بنفس الطريقة، يعني الابنين في نفس اليوم. عانى من الشياطين بشكل كبير. وبعد هذا كله ماتت زوجته وهي حامل في الشهر التاسع. أذى نفسي وجسدي وآلام، ولكن كان إيمان داود بالله قوي وقدر يتعدى كل هذه التحديات. يقول داود أن عسى أن تكون كل هذه الآلام والمصائب تكفير لذنوبي وتطهير لي. إلى هنا وانتهت قصتنا لليوم. خذوا الفائدة منها، ولا تنسوا تضغطوا لايك واشتركوا في القناة، ويلا
سلام.